السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل مع بعض النهاردة الجلاش الحلو بكذا شكل مختلف. كل شكل احلى من التاني اصلا. اختاري الشكل اللي يعجبك ونفذي بيه. بينفع بيبقى حلو قوي في اعياد الميلاد وفي المناسبات، او لو عندك ضيوف هتقدم لهم الجلاش بشكل حلو قوي وجميل. الناس الضيوف هيفتكروكي جايباه من بره. يلا بينا مع بعض نعمله. انا هجهز اول حشوة اللي هي السوداني، هفرمه في الكبة او هطحنه في الكبة واحط عليه معلقة سكر. والحشوة التانية هتبقى بالجوز الهند. وعليهم شوية سوداني برضو. انت ممكن تحشيه بأي حشوة انت بتحبيها. هجيب لفة الجلاش وهقطعها كده حتة بالعرض بتاعها. هقسمها بالعرض لثلاث أقسام. وهاخد أول جزء والجزء التاني هشيله فوطة عشان ما ينشفش. وهاخد ورقة واحدة بس كده زي ما انتوا شايفين، هدهنها بالسمنة وهكشكشها كده بالطول، واروح لما الطرف دوت على الطرف ده، ومن الجنبين هروح قافلاها. هتدينا الشكل الجميل قوي ده. بعد التسوية بيبقى شكله تحفة. هوريها لكم تاني اهي. يا ريت بقى لو لسه ما اشتركتوش في القناة تشتركوا، لو الفيديو عجبكم متنسوش تعملوا اللايك بقى. زي ما انتوا شايفين كده بنتنيها من الاطراف كويس عشان الحشو ما يخرجش منها. انا ما بفضلش احشي السوداني، يعني مش بحب احشي بالزبيب، بحس الزبيب بيخرج منه، بس بيبقى طعمه جميل برضو. جربوه بالزبيب والسوداني وجوز الهند والمكسرات لو موجود، اي حشوه انتوا حابين تحشوها بيها احشوا بيها. بيبقى طعمه حلو بكل حاجه اصلا الجلاش. دي طريقه تانية. هنعمل الورقه بقى بس بالعرض كده، وهنتنيها هنلفها بالعرض مش بالطول زي ما انتوا شايفين كده. وهنلفها على بعضها كده، تدينا الشكل الجميل قوي ده. الاشكال دي كلها بنلاقيها عند محلات الحلواني، يعني بيبقى شكلها تحفه. جربوا واعملوها في البيت ووفروا وبحاجات نظيفه وكل حاجه اهو. دي تقريبا كنت بحشيها بجوز الهند. هنلف زي ما انتوا شايفين كده. ده بقى اللي هو بنعملها عيش العصفوره، بنلفها برضو دايما ما يدور، بس بنكشكشها كشكشه بسيطه كده، اللي هو زي ما انتوا شايفين كده. هعملها معاكم تاني. ده اسمها عش العصفورة، برضو بيبقى شكلها جميل قوي فيما بتتحط. اهم حاجه الجلاش لازم ندهنه بالسمنه كويس، علشان خاطر ما يطلعش معضم وطعمه وحش. في قرمشه بتبقى قرمشه تدوب كده، وفي قرمشه تبقى معضمه ملهاش طعم. فالجلاش لازم يبقى ليه قرمشه تدوب، اللي هو لازم عشان تطلع القرمشه تدوب دي ندهنه بالسمنه. يا اما ندهنه بالسمنه كويس قبل ما نحشي الحشوه واحنا بنلفه، يا اما ندهنه بعد كده بعد ما نحطه في الصينيه، بس اهم حاجه نديله سمنه كويس. دي طريقه تانية، طريقه البونبون كده. برضو بنكشكشه بس ما بنقفلش الاطراف بقى بنتنيها، لا بنضغط عليها كده من الجنبين، تدينا شكل البونبوني كده، اللي هي اللفه بتاعه البونبوني دي. دي برضو بيبقى شكلها حلو قوي وجميل. دي بقى زي ما عملته بقى زي ما انتوا شايفين كده كله. لفيت برضو حبه كده بالطول اللي هو العادي اللي احنا بنعمله او عادي خالص ده. دخلته في الفرن على درجة حرارة 180، سبته لحد ما استوى على مهله خالص واداني اللون الذهبي الجميل ده. وكنت مجهزة الشربات بارد، يعني قبل ما اشتغل في الجلاش اصلا كنت مجهزة الشربات وكان بارد. كوبايتين سكر وكوبايتين ميه، او لو عايزين كميه الجلاش قليله يحطوا كوبايه سكر واحده وكوبايه ميه واحده بس. ونسيبه يبرد خالص، ويبقى يكون الشربات تقيل شويه، ما يبقاش خفيف، يعني نسيبه يغلي على البوتاجاز كويس لحد ما يتقل. ويكون الجلاش طالع من الفرن سخن. نستنى ليه يهدى حاجه بسيطه ونسقيه بالشربات عشان ما يعجنش مننا. وبألف هنا والشفا.